الا جينا نشوفو هنا، ها هو هذا القلم هذا، هذا الامر هذا move pen. اليوم غادي نوري لك كيفاش تبروغرامي هذا الروبوت باش ترسم هذا المربع بكل سهولة. تبع معايا. اول حاجة كتجي ال plateforme ديالنا، انا سبق لي هضرت عليها، هي vrvx.com. كتسجل فيها، من بعد ما كتسجل كتدخل نيشان لل plateforme. غادي نبدا هنايا نشرح. اول حاجة غتجي كاين واحد الامر هنايا ديال move pen down، يعني كيفاش تهبط القلم. يعني الروبوت هذا الامر هذا غادي يهبط القلم لتحت. لان بلاتي باش نعمل واحد الفيديو نشرح هنايا. الا جينا نشوفو هنا، ها هو هذا القلم هذا، هذا الامر هذا move pen down غادي يهبط القلم هنايا. هذا القلم هذا الا جينا نشوفوه، ها هو الا جيتو تشوفوه مزيان، ها هو هذا. ملي كنعمل انا move pen down هذا القلم كينزل. هذا هو الامر الاول. من بعد غادي نعمل ال couleur ديال ال pen، غادي نعملو كحل، set pen color. زائد دابا خاصني نشوف كيفاش الروبوت ديالي يتحرك، لان باش نرسم مربع مثلا في هذا الحيز هذا خصنا الروبوت يتحرك بواحد المسافة. اذا خصني نجي لهنا وغادي نعمل drive forward، قد الى الامام، غادي نعمل مثلا 500. راه نتيستي دابا. ها حنا وصلنا، حنا رسمنا السطر الاول. راه نزيد دابا، خصني المرحلة الثانية هو كيفاش ندور. راه نشوف كيفاش غادي ندور. غادي نزيد لهنا، غادي نعمل turn right 90 درجه. عاود غادي نجي لهنا وغادي نعمل نفس العملية. ملي غادي يدور هنايا ب90 درجه على اليمين خصو يمشي. انا نقيس مزيان. اذا الامور مزيانه، غير غادي نبدل المسافة، غادي نعمل 500، نقيس مزيان. من بعد عاود خصني نعمل turn right ب90 درجه ونعمل نفس العملية. غادي نقيسو دابا. ها هو دار، ها هو دار. اذا باقي لنا خطوة واحدة، هي غادي نمشيو للامام، هي turn drive forward. هنايا غلطنا، خصنا نعملو 500. ودابا الروبوت ديالنا غيخدم مزيان. ها هو. الا بغينا مثلا نبدلو ال vision، نعاودو الكاميرا، ها هو. وبهذه الطريقة كنا رسمنا المربع ديالنا بطريقة بسيطة عن طريق أوامر ديال ال robotique بكل بساطة. وشكرا.